الفيديو ده يحقلي ان انا مستحيل اكل حاجه من بره تاني. خلاص اثبت لي بقى ان هو انا صح. والناس كتير قوي تقول لي انتي مقفره. أنا مش مقفره، انتوا هتشوفوا الفيديو ده والله لو قدرتوا تحطوا حاجه في بقكم من الحاجه اللي هما بيعملوها دي، وانا عرفت ايه دي والمفروض ان انا بشوفها بره واكلها، والله ما هحطها في بقي. يعني هما جابوا قصب من الارض عادي، وبيصنعوه بطريقه مستفزه ومقرفه يعني دي حاجة من صنع الله، حاجة جميلة، خلقة ربنا طالعة نظيفة اللي احنا بناكلها. يعني انا باكل واحدة باكل القصب عادي، يعني القصب بيتمص عادي وكمان بيتعمل عصير، ده اخر في القصب. لكن هما يدخلوه في كذا مرحلة والمراحل تبقى عاملة كده المنظر ده، لا. يلا بينا نشوف. بس قبل اي حاجة بس متنسوش تعملوا اشتراك في القناة، تفعلوا الجرس، لايك للفيديو ده، وتقولوا لي بتتابعوني منين، هعرف انتوا منين. وكمان هتلاقوا الفيديو ده كامل على القناه، لازم تشوفوها القناه كامل وتعرفوا ان انا عندي حق. هما جابوا كيس وعصروا فيه القصب، وانتوا اكيد شفتوا مكان عصر القصب كان عامل ازاي. المكنه كانت مش نظيفه خالص، كان المفروض ان هما ينضفوا المكن يعني مره ولا مره ولا مره بيعملوها، هما ما بينضفوهاش. جمعوا بقى كل اللي هما عصروه وصفوه في كيس. الكيس ده معرفش هو معرفش ايه ده، بس الكيس يعني اكيد شفتوا شكله عامل ازاي. جابوا بقى خشب، والخشب ده بيسخن المكنه مع يعني يبصوا ولع ازاي، وهيحطوه بقى هيحطوا من فوق القصب ده اهو. بصوا المفروض ان هي تنضف مكان العصير التاني اللي هيتعمل او مكان الحاجه التانية اللي هتتعمل. هما بينضفهاش مره ورا مره ورا مره، بيعملوا ورا بعض كده، ما بتنضفش. يعني انا مش فاهمه هما ليه الناس دي بتعمل كده. يعني بحس ان هما ما عندهمش ضمير، والله بجد يعني مفيش ضمير خالص. المفروض الناس دي تبقى عندها ضمير وينضفوا الحاجة، لان دي حاجة الناس بتاكلها. لكن هما لا، ما عندهمش هما اوبشن ان هما ينضفوا ده. بيصفوه تاني. ايه ده بقى؟ طب هتعملوا بقى ايه بده؟ بصوا اكيد مش هيرموه، انا عارفه انا الناس دي ما بترميش حاجه، دول صينيين. بصوا العصير اسود ازاي. العصير طالع والله العظيم بيبقى فله، بيبقى فله فله بجد. بصوا بقى عامل ازاي. انتوا لسه مشفتوش حاجه، لسه مشفتوش. كملوا كملوا. بصوا مش منضفينها، هتتعبوا في ايه لو غسلتوها؟ حاجه اغسلها لكم انا بس، يعني ناكل الناس حاجه نظيفه، يبقى في ضمير شويه. ايه ده بقى؟ تخيلوا في الاخر دي طلعت حاجه مثلا حلوه احنا بناكلها بنحبها كلنا، والله ما هاكلها تاني، والله ما هاكلها تاني. خلاص. باللي انا بشوفه ده، وان هما مثلا ممكن يكونوا كمصريين بيعملوا هنا كده، مستحيل اكلها. بس يعني انا شفت ناس في الكومنتات عندي بيقولوا ان هم بره بيصنعوا بطريقة غير بتاعتنا، فيا رب احنا نكون بنصنعها بطريقة تانية حاجة نظيفة. بس احنا كمصريين عندنا ضمير شوية، يعني احنا نضاف. بس بقى هي بصوا عملت ازاي. يعني واحدة مثلا لو حد بيشوف المنظر ده ومثلا دي حاجة المفروض ياكلوها، المفروض اصلا ما يعرضوش حاجة زي كده. بجد حاسة ان هم كده حالهم هيقف من اللي هم بيعرضوه. بس عندهم بياكلوا عادي. انتوا عارفين ده لو عندنا مصنع مثلا في مصر عرض اللي هما بيعملوه، والله العظيم الحاجة دي ما تتحط في بق مصري. بس هما عندهم عادي. ايه ده بقى؟ دي حاجة تتاكل؟ يعني انا عندي حق دي حاجة تتاكل احطها في بقي واكلها؟ ماشي. فتفتوها واستنوها تنشف. تعملي ايه بقى؟ دي ست ولا راجل؟ انا مش فاهمة حاجة. بتنخلها. ماشي. ما بصوا، انا وراكوا علشان اعرف ايه ده. ما انا مش هسيبهم، يعني انا مش ورايا حاجة، هفضل قاعدة كده لحد ما اشوف ايه ده. ايه ده كده؟ خلصت الفيديو.